بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك تعلم الحكيم. خوتي مرحبا بكم في الدور التكويني ديال الكتروميكانيك سيستم اوتوماتيزي. دونك هذا هو الموني ديال الكورون التيرناتيف. من بعد ما خدمنا 4 ديال ليكزيرسيس نتمنى نكونوا تمكنا من الكالكول ديال الكورون التيرناتيف. دونك اول حاجه قلنا هي زائد ايكيفالون، الا خرجت صحيحه ليكزيرسيس كامل تيكون صحيح. دونك الكورون التيرناتيف راه غير قواعد، الا كنتي ضابطهم يعني واخا الكالكول تيكون طويل بزاف، ملي كنتي متمكن من الرولاسيون والقواعد راه ما تتخطاش. دونك حنا كنكثروا دابا من التمارين غير باش نتمكنوا من القواعد ديال الكالكول، يعني اين فوا كتخدم واحد جوج تمارين وثلاثه راه لا داعي تبقى تخدم في كثره التمارين. كثره التمارين كنخدموهم غير باش القواعد يترسخوا لينا مزيان نبقاو عاقلين عليهم. دونك نشوفوا واحد ليكزيرسيس اخر. طونسيون التيرناتيف، ريزيستانس R1 ريزيستانس R2. دونك بحال السيركوي اللي فات غير في الاول كانت عندنا هنا بوبينه، دابا غنديرو كوندونساتور. سي بيان. دونك هذا هو لو كورون توتال اي، لو كورون اي 1 et le courant I2. UR1, UR2, tension UC, tension E. Donc même question, yani calculer l'impédance Z équivalent. Deuxième question, calculer le courant I. Troisième question, les différentes grandeurs, yani I, I1, I2, UR1, UR2 et UC. Bien sûr, 4 exercices ou le type de circuit. Donc, alors moi, les questions اللي كانوا عندنا في البروميير في l'exercice اللي فات هما اللي صنعوا لهم في l'exercice هذا. قلنا غير هنا كانت عندنا واحد البوبينه، هنا عندنا كوندونساتور باش نشوفوا سي الكوندونساتور الكالكول ديالو كيفاش يكون. دونك Z équivalent égale quoi? Égale ZR1 plus ZR2 parallèle ZC. ZR1 هو R1 plus ZR2 هي R2 fois ZC هي moins GXC sur R2 moins GXC. دونك نوحدو المقام، تبقى لينا هي R1 R2 moins R1 GXC. دونك هنايا هاد الإشارة سالبة moins G R2 XC sur R2 moins GXC. دونك اللي فيهم R بوحدهم، اللي فيهم R1 R2 واللي فيهم G بوحدهم، يعني moins G R1 XC plus R2 XC sur R2 moins GXC. Donc, le modèle Z équivalent est égal racine R1 R2 carré plus moins R1 XC plus R2 XC carré. دونك هاد الاشاره قلنا كندخلوها مع النومبر ايماجينير، دخلت هنايا وعاد درت الكاري sur R2 carré plus moins XC carré. دونك نتمنى تكون واضحه، لان هادشي واضح مزيان بحال كيف ما درنا في التمرين الاول، غير كنعاودو هادشي غير باش يترسخ لينا مزيان في دماغنا. من بعد عاد غنشوفو ليكزيرسيس اخرين. واضح؟ سي بيان. دونك من بعد ما حسبنا الموديل غنحسبو لارغيمون. l'argument Z équivalent تيغال l'argument ديال البسط على l'argument ديال المقام، و l'argument ديال البسط هو l'arc-tangente ديال نومبر ايماجينير سي نومبر ريال. دونك هذا هو نومبر ايماجينير وهذا هو نومبر ريال. دونك R1 XC، دونك هنايا موان R1 XC plus R2 XC sur R1 fois R2. دونك متلفوش في الاشارات، كانت عندنا سالبه في ارك طونجونت كندخلوها ماشي بحال في الموديل. موان ارك طونجونت
كنا عندنا القسمة غندير soustraction avec tangent ديال نومبر ايماجينير نومبر ريال هو x sur r2 moins x sur r2 اش نديرو دونك هذا هو الارغيومون قلنا باش يخرج لينا بالدوغري واضح دونك كالكينا الموديل وكالكينا لارغيومون دابا دوزيام كيسيون هو لو كورون اي دونك الموديل ديال لو كورون اي تيغال يو سور الموديل ديال زد ايكيفالون زد ايكيفالون ها هو حسبناه والموديل ديال اي راه ديجا عندنا تيكون من لي دوني جو بونس 12 فولت دونك لارغيومون ديال اي تيغال موان لارغيومون زد ايكيفالون دونك هي لارغيومون ديال يو موان لارغيومون زد ايكيفالون لارغيومون ديال اي تيغال 0 دونك تبقى لنا موان لارغيومون زد ايكيفالون ديريكتومون سي بيان دونك دابا غندوزو troisième question donc la deuxième question donc calcule le courant I1 I1 égale quoi égale le courant I fois ZC sur ZC plus ZR2 égale le courant I fois moins GXC sur R2 moins GXC donc le module I1 égale le module ديال I fois xc لأن غاسين 0 كاري بلس موان xc كاري تبقى لي هي xc sur غاسين r2 كاري بلس موان xc كاري دونك قلنا xc راه هي 1 sur c اوميغا هي 1 sur c 2 pf دونك c من لي دوني f من لي دوني كنديروها لابليكاسيون نيميريك كيخرج ليا دونك لابليكاسيون نيميريك راه ماشي صعيبه باش نديروها واضح دونك لارغيومون ديال اي 1 تيغال لارغيومون ديال اي زائد لارغيومون ديال هاد العدد هذا دونك l'arc tangente ديال موان اكس سي سيغ زيرو موان arc tangente موان اكس سي سيغ ار 2 دونك لارغيومون ديال اي 2 هو لارغيومون ديال اي زائد لارغيومون ديال هاد التعبير هذا ولارغيومون ديال هاد التعبير هو لارك طونجون ديال هاد التعبير اللي هو اكس سي على زيرو ناقص لارك طونجون ديال نومبر ايماجينير نومبر ريال دونك دابا حددنا لارغيومون ديال الكورون اي 1 دابا غندوزو لارغيومون ندوزو للكورون اي 2 donc I2 égale quoi égale le courant I fois ZR2 sur ZR2 fois plus ZC donc égale le courant I fois R2 sur R2 moins GXC donc le module I2 égale le module de I fois R2 sur racine R2 carré plus moins xc carré donc l'argument de I2 égale l'argument ديال I عندي هنايا الضرب غندير هنايا الجمع زائد l'argument R2 لا R2 moins GXC ودي التعبير هذا I2 égale I fois R2 على R2 moins GXC donc لارغيومون ديال اي زائد هاد لارغيومون ديال هاد التعبير هذا راه هو لارك طونجونت ديال 0 على ار 2 تبقى ليا 0 يعني هو ارك طونجونت 0 على ار 2 ناقص ارك طونجونت موان اكس سي سيغ ار 2 دونك واضح انا كنعاود هاد التمارين هادو غير باش نضبطو بحال هاد الميثود ديال الكالكيل هذا هادو كيتسموا زاستيوس خاصنا نضبطوهم مزيان نبقاو نعاودو في هادشي حتى هادشي يترسخ لنا في دماغنا انا في ليكزامان فامودير كيطلع بحال هاد الكالكيل وربما كيطلع صعب كيطلعوا بشي سيركويات كبار اما هادو غير شي سيركويات اللي بساط مي اين فوا كنضبطو هاد الميثود ديال الكالكيل نقدروا نخرجوا اي تمرين دونك دائما القواعد الا كانت عندي اكس فوا ايغريك راه لارغيومون ديال اكس فوا ايغريك هو لارغيومون ديال اكس بلس لارغيومون ديال ايغريك وإلا كانت عندي اكس سيغ ايغريك لارغيومون ديال اكس سيغ ايغريك هو لارغيومون ديال اكس موان لارغيومون ديال ايغريك راه هادشي اللي كندير هنايا عندي لارغيومون ديال هاد التعبير على هاد التعبير راه هو لارك طونجون ديال هذا ناقص لارك طونجون ديال هذا واضح تري بيان
دونك من بعد ما كالكيليت لو كورون اي 1 و اي 2 غندوز لي طونسيون يعني اي ار 1 اي ار 2 اي سي. دونك اي ار 1 تيغال زد ار 1 فوا لو كورون اي. دونك الموديل اي ار 1 تيغال الموديل زد ار 1 اللي هو ار 1 فوا الموديل ديال اي. واضح. دابا لارغيمون يو ار 1 تيغال لارغيمون ديال ار 1 زي لارغيمون ديال اي. لارغيمون ديال ار 1 راه هي 0 دونك تبقى لي هي لارغيمون ديال اي. نشوفو دابا اي ار 2 تيغال كوا هي زد ار 2 فوا لو كورون اي 1. دونك الموديل اي ار 2 تيغال الموديل زد ار 2 هو ار 2 فوا الموديل ديال اي 1. دونك لارغيمون اي 2 تيغال لارغيمون ديال ار 2 قلنا لارغيمون ديال اي عدد كيما بغا يكون راه كيساوي 0. دونك لارغيمون ديال ار 2 زائد لارغيمون ديال اي 1 دونك غتبقى ليا هي لارغيمون ديال اي 1. غنشوفو دابا الطونسيون ديال اي سي تيغال زد سي فوا لو كورون اي 2. دونك الموديل ديال اي سي تيغال هو اكس سي فوا الموديل ديال اي 2. دونك هادو ديجا خرجناهم في الاول فيديو، ربما في الفيديو الثالث شفنا هاد لاباز ديال البوبين بوحدو ديال الكوندونساتور بوحدو ديال ريزيستونس بوحدو. دونك اللي بغا يعرف الموديل و لارغيمون ديال الكوندونساتور ديال ريزيستونس يرجع للفيديو الثالث. دونك لارغيمون اي دو سي تيغال كوا ديك هو لارغيمون ديال اكس سي بلس لارغيمون ديال اي 2 و لارغيمون ديال اكس سي هو شحال؟ هو لارغ طونجون ديال ناقص اكس سي على 0 غتبقى ليا موان بي سيغ 2 زائد لارغيمون ديال اي 2. واضح. دونك لارغيمون ديال اي 2 سي تيغال موان بي سيغ 2 بلس لارغيمون ديال اي 2 لان لارغيمون ديال اكس سي هو لارغ طونجون ديال موان اكس سي سيغ 0 دونك تيغال موان بي سيغ 2. هنا غندير ملتيبليكاسيون هنا غندير سوماسيون دونك بلس لارغيمون ديال اي 2. لارغيمون ديال اي 2 راه ديجا خرجناه. دونك من بعد ما كالكلينا لي زاد ايكيفالون لو كورون دي فيرا كروندور كيبقى اخر كيسيون هو لو تيب دو سيركوي. لو تيب دو سيركوي قلتها بليزيور فوا كنشوفو ديفازاج ديال لو كورون اي لو طونسيون. الا كان ديفازاج تيغال 0 راه ريزيستيف، الا كان سيبيريور 0 اندكتيف، ولا كان انفيريور 0 راه كابازيتيف. دونك غادي نبقى نعاود فيها لان هاد التيب دو سيركوي كيقدر يكون حتى في لونتروتيان يعني اون فوا تشاد الدبلوم كيمشي للشركه كيسولوك مثلا شنو تيب ديال السيركوي يعني واش اندكتيف ولا كاباسيتيف ولا ريزيستيف. باش نعرفو تيب ديال السيركوي ممكن نعرفو بالديفازاج يعني الا كان طونسيون سيبيريور كورون تيكون اندكتيف، الا كان انفيريور تيكون كاباسيتيف، ولا كان اون فاز راه ريزيستيف. دونك دابا راه سالينا التمرين كالكلينا زاد ايكيفالون لو كورون لو كوروندور لو تيب دو سيركوي. دونك ان شاء الله غادي مازال نزيدو واحد 4 ديال التمارين باش نتمكنوا مزيان ديال الكالكيل الكورون التيرناتيف. دونك نقف عند هذا الحد نكون فيما بعد ولذلك الحين استودعكم الله لله صالح ودائعه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.